شهدت دولة الإمارات العربية المتحدة خلال 48 ساعة فقط هزتين أرضيتين متتاليتين، الأمر الذي أثار اهتمام المواطنين والمختصين على حد سواء، وفتح باب التساؤلات حول أسباب هذه الظاهرة الجيولوجية ومدى ارتباطها بزيادة محتملة في النشاط الزلزالي بالمن. في مساء الخميس 7 أغسطس عام 2025 أعلنت هيئة المساحة الجيولوجية السعودية أن محطات الشبكة الوطنية للرصد الزلزالي سجلت هزة أرضية بقوة 3.44 درجة على مقياس ريختر على بعد 11 كيلومترا من منطقة البطحاء على الحدود السعودية الإماراتية، وذلك في تمام الساعة 23:53 بتوقيت السعودية. ووفقا للهيئة لم تسفر الهزة عن أي أضرار مادية أو إصابات، حيث كانت قوتها ضمن النطاق الضعيف نسبيا. يشير الخبراء إلى أن الإمارات ليست ضمن الحزام الزلزالي النشط عالميا، إلا أن موقعها الجغرافي يجعلها عرضة أحيانا لارتدادات زلازل تقع في مناطق أكثر نشاطا، خصوصا في إيران أو سلطنة عمان.